اليوم ان شاء الله غادي نوري لك كيفاش تبدل الخلفية ديال الواتساب ديالك. بقى معايا. اول حاجة كتجي الواتساب، كتكليكي على ثلاثة ديال النقاط، كتجي لهنايا كتعمل paramètres، كتجي لهنايا كتعمل discussion، وكتجي لهنايا كتعمل thème de discussion par défaut، كتكليكي وهنا كتختار. شوف هنايا كتختار اللي بغيتي. ها les couleurs كيفاش الخلفيات، كاين هادي ديال الوارد، كاين هادي زرقاء، كاين هادي ديال الطبيعة. مثلا انا مثلا غنختار هادي ديال الطبيعة. وإلا بغيتي تزيد ال couleur ديالها ونقصو هنايا. المهم انا اخترت هادي، غنعمل OK، appliquer، صافي. دابا غنرجع نشوف ال conversation ديالي كيفاش شنو معاهم. شوفوا كيفاش دابا ولاو، خلفية اللي هي مرتاحة الصراحة بالنسبة للعين. وشكرا.